Pas lebih big plus. Hari ini nangis kepingin banget. الحمد لله الذي أحل النكاح وحرم علينا السفاح. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.